وهذا هو ال outfit، اكيد تذكرتوه. حسيت حرام لبسته مرة وما رجعت لبسته مع انه هو حلو. okay، وغيث اختار لي هي الشنطة اني البسها، لبست معه هذا الكعب. هذا كعب تخرجي يا جماعة، تخرجت بهذا الكعب من الجامعة. لا مو هذا الكعب تخرجي، sorry، كعب تخرج شو بيسموه ال project التخرج. وبس خلص عم بحكي مع حالي. هاي الشعرات فردتن ولبست معهم حلق matchy matchy مع الشنطة. ما عندي شنطة بيضة عندي شنطة بيضة مع السماوي، فما لا ما لبقت. شناتي الثانية بيج فما لبقت، فبدي شنطة بيضة. صح. ما أخلصك. حدا بيقول صحة؟ بيقول لك دواء يعني؟ لا، شنطة بيضة. صح. شو غليظ. ليش مو veneers؟ لانه هو يعني سن يا دوبه مكسور بتزبط، وبحس انه اسناني حلوين صفتهم وانه بياضهم وكل شيء، فليش مخربهم؟ بحس اذا بدي اعمل veneers، الا اذا عن جد حسيت انه انا بدي اعمل veneers او انه اسناني مثلا بدهم veneers. ولا شو رايك؟ صح. اعمل فينير؟ لا. ما بحس انه انا بحاجة لاني انا اعمل فينير، يعني even my teeth تحت is good. ف yeah. كثير عم يتكرر هذا السؤال، بس انه جعبالي افهم شو اللي خطر لكم اني انا حامل، يعني بس فيني فضول اعرف انه شو خطر لكم. مسافرين على الاردن. هذا الشيء بيعني انه رايحين ناكل لازانيا. اللي بيتابعني بيعرف قد ايه انا مدمنه اللازانيا بالاردن. في مطعم بضل انسى شو اللي جنب، شو اسمه، جنب شو؟ Uncle اوساكا. جنب Uncle اوساكا بالضبط، بهذا المكان اللي كله umbrella. شو؟ مرته. ايه، مرته ل Uncle اوساكا عنده مطعم ايطالي، بس عم بحاول اتذكر اسمه. بس المكان وين؟ المكان به هيك مجمع كله فيه umbrella. مجمع داوود. مجمع داوود، ما شاء الله انت حافظ. المهم هنيك وانا I can't wait. فبكرة سفرتنا على الاردن، بنوصل تقريبا على الساعة 3. لسه ما تاكدت. ما بنعرف لسه. وقت فتحت شعري فتحت حواجبي معهم مشان يطلع مناسب، لانه حواجبي كثير غامقين على لون شعري الطبيعي، يعني انا شعري الطبيعي بني غامق. فوقت فتحت لون شعري طبعا هيك مع الشمس ليك كيف طالع اللون، فتحت حواجبي معهم مشان يكون حلو. وبصراحة عم حب تفتيح الحواجب لانه بيغير لي شكلي، بحس ما بعرف، بحس حالي اني تغيرت شوي، مع انه ماني عامله شيء، بس فتحتهم شوي. يا جماعة شوفوا، أنا كل أسبوع بشتري كلسات بحطه بالخزانة، برجع بعد أسبوع ما بلاقي عندي ولا كلسات. صرت ألبس كلساتات سارة. تمام، عم اجت صدفة قلت أسأل ميري يعني شو وين الكلسات، قال خبيتهم بهالكيس وحطيتهم بال store. ليش؟ قال عشان من كل فردة لاقي حبة، فخبيتهم هون، قال لما تلاقي الفردة الثانية بتطلعهم. فتخيلوا كل هدول، okay عم بتقلي انه هدول كيف ميري فهميني هدول معقول ما في ولا وحده بتشبه الثانية؟ ها؟ هاي لقينا واحد، سبحان الله. ها؟ هاي لقينا اثنين، سبحان الله. وين الثالث؟ ها؟ هاي ثلاثة، سبحان الله. شو بدك؟ ها؟ ها؟ لا ما بشوف. هلا مسكتي على هاي كل هدول قلت لك اياهم لا. ها؟ كمان لا، بس حنلاقي ها؟ هاي طلع هالكلسات عنده ثلاث اجرين. خد خد بقى. ها، وهذا كمان. ميري كل هدول وانا عم دور على كلسات، والله مفكرهم كلهم، فكرت حالي عم باكل كلسات وانا نايم. هاي شو هاي؟ اكيد مش كلسات. هذا شو؟ هاي ممسحة ميري. بدك فردة تانية لإلها كمان؟ لك شو هذا، كلسات ولا اجرين بطة هاي؟ لا ما دام متأكدة هاي لما هاي لأصبعي هاي؟ ياس أصبعي. لا هذا ميري؟ شو هاد؟ اخ يا ميري. شوفوا لي البرج، النص اللي تحت ولا شي مبين كتر الرطوبة الموجودة حاليا. لابس full white، استنى اورجيكم. Full white. لا، على المراية بتبين نصحان ولو لا ما شو بقرا. احكي عن حالك هيك. شو احكي عن حالي؟ انك حلو. لا انا بقرا. لا انت حلو. انا بقرا. ليه اكل المرأة؟ هاي هاي. ما علينا. شو بدك؟ شوفوا هاي المراية بتطلعني، هي حسب المراية معلم، مش المهم تعمل دايت، حسب المراية، اعرف اوقف قدام المراية الصح. واحد بده يقنع حاله انه هو نحيف. حاج بقى شو عم بسوي record؟ شو هاي؟ مين كاتب هون؟